مرحبا واهلا وسهلا بكم متابعينا الغاليين في كل مكان. اليوم عندنا لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة من اسعار السلاح في اليمن. طبعا هذا الفيديو راح يكون اسعار السلاح لشهر سبتمبر من عام 2025 ميلادية. وطبعا راح نذكر لكم جميع انواع اسعار السلاح في السوق اليمني، من بنادق الكلاشنكوف الى بنادق الكرينيكوف، ايضا الى البنادق الاخرى مثل الجي 3، ايضا الام 4، ايضا القناصات مثل البرجنيف والدراغونوف. أيضا راح نذكر لكم جميع أسعار أنواع المسدسات بشتى أنواعها. كذلك راح نذكر لكم أسعار الرصاص أو المونة أو الذخيرة. وطبعا الأسعار في هذا الفيديو وفي هذه الحلقة كلها لأسعار الأسلحة الجديد المقرطس فقط لا غير. ركزوا معي، الجديد المقرطس. وراح نذكر لكم الأسعار بكلا العملتين، بالدولار الأمريكي وأيضا بالريال السعودي، لتعم الفائدة إلى الجميع. وقبل ما أبدأ هذا الفيديو أحب أن أنوه وأؤكد بشدة أن هذه الفيديوهات هي فيديوهات تعليمية بحت، للمعرفة العامة حول أسعار السلاح في اليمن وفي الجمهورية اليمنية. لا تهدف للترويج لأي نوع من أنواع الأسلحة، إنما هي فيديوهات تعليمية وثقافية فقط لا غير. وقبل ما أبدأ هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات، دعمنا بضغط على زر اللايك ومشاركة الفيديو لتعم الفائدة إلى الجميع. أيضا خلونا نوصل 100,000 مشترك، وخلونا نعود مثل ما كنا سابقا بدعمكم وبجهودكم متابعينا الأعزاء. أيضا تعليق جميل كجمالك، ويلا نبدأ. نبتديها أولا مع بندق الكلاشنكوف، ونبتديها بالحمدي الحاوري الجديد المقرطس 3700 دولار أو ما يعادل 14,000 ريال سعودي. الحمدي الكتيبة الجديد المقرطس 3700 دولار أو ما يعادل 14,000 ريال سعودي أيضا. الحمدي الصافي العادي 3500 دولار أو ما يعادل 13,300 ريال سعودي. الشرمة الشبح أو القبضة السوداء 1800 دولار أو ما يعادل 6,900 ريال سعودي. الشرمة القبضة الحمراء الجديد 2200 دولار أو ما يعادل 8,400 ريال سعودي. الشرمة القبضة الحمراء الحروف العربي 2500 دولار أو ما يعادل 9,500 ريال سعودي. الكراع الألماني المسحة الجديد المقرطس 3,900 دولار أو ما يعادل 14,800 ريال سعودي. الكراع الألماني القبة أو العادي 3,000 دولار أو ما يعادل 11,500 ريال سعودي. الروسي الصاروخ موديل 54 أطفة لماع علاق فوق ب2100 دولار أو ما يعادل 8,000 ريال سعودي. الروسي الدبشيك الصاروخ طبعا الدبشيك 1100 دولار أو ما يعادل 4,200 ريال سعودي. الروسي النجمة الدبشيك 1000 دولار أو ما يعادل 3,800 ريال سعودي. الصيني المبرد الحكومي 1300 دولار أو ما يعادل 5,000 ريال سعودي. الصيني الساقية أو ما يسمى بأبو مسطرة 1700 دولار أو ما يعادل 6,500 ريال سعودي. الصيني العطفة 1200 دولار أو ما يعادل 4,500 ريال سعودي. الصيني اللطمة 1300 دولار أو ما يعادل 5,000 ريال سعودي. الإيكي 103 الصناعة الروسية 4,000 دولار أو ما يعادل 15,300 ريال سعودي. الإيكي 104 الصناعة الروسية 3,800 دولار أو ما يعادل 14,500 ريال سعودي. الإيكي 103 الصناعة اليمنية 1,450 دولار أو ما يعادل 5,500 ريال سعودي. أيضا الإيكي 104 الصناعة اليمنية 1,450 دولار أو ما يعادل 5,500 ريال سعودي. الأرسنال العطفة 2,200 دولار أو ما يعادل 8,400 ريال سعودي. الأرسنال الدبشيك 1,300 دولار أو ما يعادل 5,000 ريال سعودي. دائرة شره البلغاري عطفة جديد 1,400 دولار أو ما يعادل 5,300 ريال سعودي. دائرة عشرة الدبشيك 1000 دولار أو ما يعادل 3,800 ريال سعودي. الصربي الجديد 1,200 دولار أو ما يعادل 4,500 ريال سعودي. الكلاشنكوف الهنغاري ويسمى عندنا بالإسرائيلي 730 دولار أو ما يعادل 2,800 ريال سعودي. الجفري الطويل المسمارين 5,950 دولار أو ما يعادل 22,000 ريال سعودي.
الجفري الطويل المسمار 4300 دولار أو ما يعادل 16,000 ريال سعودي. الكلاشنكوف المسمى عندنا بالخميني 1370 دولار أو ما يعادل 5100 ريال سعودي. ثانيا مع بنادق الكرينيكوف، ونبتديها بالكرينيكوف الجفري المسماران جديد مقرطس 9950 دولار وما يعادل 38,000 ريال سعودي. الجفري المسمار الفتاحي 7850 دولار وما يعادل 30,000 ريال سعودي. الجفري المسمار العادي 7,000 دولار وما يعادل 27,000 ريال سعودي. الكرينيكوف البلغاري أو ما يسمى عندنا بالمؤتمر 6,300 دولار وما يعادل 24,000 ريال سعودي. الكرينيكوف اليوغوسلافي أو ما يسمى عندنا بالمشير 1,800 دولار أو ما يعادل 7,000 ريال سعودي. الجفري الدماري الذي يأكل رصاص الكلاشنكوف أو الرصاص الآلي 1,020 دولار أو ما يعادل 3,800 ريال سعودي. الجفري الدماري اللي يأكل رصاص الجفري 1,266 دولار أو ما يعادل 4,700 ريال سعودي. الكرينيكوف المؤتمر الدماري 1,210 دولار أو ما يعادل 4,500 ريال سعودي. ثالثا مع البنادق الأخرى ونبتديها ببندقية الجيثري الألمانية الثعلب والشعلة السحاب 2,885 دولار أو ما يعادل 10,000 ريال سعودي. الجيثري الألماني السنبل السحاب 1,700 دولار أو ما يعادل 6,500 ريال سعودي. الجيثري الألماني الثعلب والشعلة الدبشيك 1,700 دولار أو ما يعادل 6,500 ريال سعودي. الجيثري الألماني السنبل الدبشيك 1,200 دولار أو ما يعادل 4,500 ريال سعودي. الفارة البلجيكية أو ما يسمى عندنا بالليبي أبو حنش 6,500 دولار أو ما يعادل 25,000 ريال سعودي. الليبي السنبل 4,400 دولار أو ما يعادل 16,500 ريال سعودي. بندقية الكاربين أم 4 بكل التوابع 14,000 دولار أو ما يعادل 53,000 ريال سعودي. الأم 4 الشرمة من دون التوابع 8,000 دولار أو ما يعادل 35,000 ريال سعودي. الأم 4 العادي 7,000 دولار أو ما يعادل 26,500 ريال سعودي. النمس الصليب أو ما يسمى ببندقية شتاير أوج 920 دولار أو ما يعادل 3,500 ريال سعودي. الام بي 5 الألماني الثعلب والشعلة 3,150 دولار أو ما يعادل 12,000 ريال سعودي. الام بي 5 النسخة السعودية سيفين ونخلة 2,350 دولار أو ما يعادل 9,000 ريال سعودي. قناصة البرجنيف الروسية 10,500 دولار أو ما يعادل 40,000 ريال سعودي. قناصة الشاخوف الصينية أو النسخة الصينية 6,550 دولار أو ما يعادل 25,000 ريال سعودي. رابعا مع المسدسات ونبتديها بمسدس الجلوك الأمريكي 17 إطلاقة الجيل الخامس 2,500 دولار أو ما يعادل 9,500 ريال سعودي. الكلوك الأمريكي 15 إطلاقة الجيل الخامس 2,700 دولار أو ما يعادل 10,300 ريال سعودي. الكلوك الأمريكي 15 إطلاقة الجيل الرابع 2,700 دولار أو ما يعادل 10,300 ريال سعودي. مسدس الكركل الإماراتي قلعتان وأمان 2,500 دولار أو ما يعادل 9,500 ريال سعودي. الكركل الإماراتي القلعة 2,200 دولار أيضا أو ما يعادل 8,400 ريال سعودي. الكركل الإماراتي السنبل 2,000 دولار أو ما يعادل 7,600 ريال سعودي. مسدس التورس البرازيلي الجيل الثاني 17 إطلاقة ب2,300 دولار أو ما يعادل 8,700 ريال سعودي. مسدس التورس البرازيلي الجيل الثالث 17 إطلاقة 2,400 دولار وما يعادل 9,100 ريال سعودي. مسدس التورس البرازيلي الجيل الثالث 12 طلقة 1,050 دولار أو ما يعادل 3,900 ريال سعودي. مسدس الجلوك النمساوي والأمريكي أيضا 19 إكس نسخة الجيش أو النسخة الصحراوية 4,500 دولار أو ما يعادل 17,000 ريال سعودي. مسدس الإف إن البلجيكي 5.7 خارج الدروع 7,000 دولار أو ما يعادل 26,500 ريال سعودي. مسدس السيكس ساور إم 17 2,500 دولار أو ما يعادل 9,500 ريال سعودي. مسدس السيكس ساور إم 18 2,600 دولار أو ما يعادل 9,900 ريال سعودي. مسدس البريتا بي إكس 4 الإيطالي 2,400 دولار
أو ما يعادل 9100 ريال سعودي. مسدس البريتا الام 9 الأمريكي 2100 دولار أو ما يعادل 8000 ريال سعودي. مسدس السداد الصناعة اليمنية 1000 دولار أو ما يعادل 3800 ريال سعودي. مسدس المكروف موديل 82 عقد حفرة 3400 دولار أو ما يعادل 13000 ريال سعودي. مسدس المكروف موديل 78 2500 دولار أو ما يعادل 9500 ريال سعودي. مسدس المكروف أحمد علي 1200 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. مسدس المكروف البحري 900 دولار أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. مسدس المكروف دائرة 11 البولندي 900 دولار أو ما يعادل أيضا 3500 ريال سعودي. مسدس المكروف دائرة 10 النسخة البلغارية 2200 دولار أو ما يعادل 8500 ريال سعودي. مسدس التاتا توكاريف عريض 11 7 أرقام 1200 دولار أو ما يعادل 4600 ريال سعودي. مسدس توكاريف العريض النجمة 1100 دولار أو ما يعادل 4100 ريال سعودي. مسدس التوكاريف النميم النجمة 900 دولار أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. التوكاريف الصيني 99 650 دولار أو ما يعادل 2500 ريال سعودي. مسدس البراونينج البلجيكي أبو حلقة 14 إطلاقة 2200 دولار أو ما يعادل 8500 ريال سعودي. الكلوك الصيني النورينكو NB 22 900 دولار أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. الكلوك الصيني 13 إطلاقة 900 دولار أيضا أو ما يعادل 3500 ريال سعودي. مسدس السار 9 التركي 1300 دولار أو ما يعادل 5000 ريال سعودي. مسدس FXS 9 1150 دولار أو ما يعادل 4500 ريال سعودي. مسدس السي 9 التركي 1050 دولار أو ما يعادل 4000 ريال سعودي. مسدسات الكلوك الباكستاني ب 700 دولار أو ما يعادل 2600 ريال سعودي. خامسا مع أسعار الرصاص، وطبعا أسعار الرصاص راح نذكرها لكم بالريال اليمني العملة القديم وأيضا بالريال السعودي. وطبعا أسعار الرصاص بتكون سعر الطلقة والحبة الواحدة. وخلونا نبتديها مع رصاص الكلاشينكوف زيتي 711 ب 450 ريال يمني أو ما يعادل 3.2 ريال سعودي. رصاص الكلاشينكوف الحمراء الصيني 400 ريال أو ما يعادل 2.8 ريال سعودي. رصاص الكلاشينكوف الكاشف 500 ريال أو ما يعادل 3.5 ريال سعودي. رصاص الكلاشينكوف الحارق الخارج أيضا 500 ريال أو ما يعادل 3.5 ريال سعودي. رصاص الكرينيكوف أو رصاص الجفري 750 ريال أو ما يعادل 5.3 ريال سعودي. رصاص الأنبوفور أبو كورة 250 ريال أو ما يعادل 1.8 ريال سعودي. رصاص الأنبوفور السلماني 200 ريال يمني أو ما يعادل 1.4 ريال سعودي. رصاص الكلوك الأمريكي أو عيار 9 ملي أبو كورة 900 ريال يمني أو ما يعادل 6.4 ريال سعودي. رصاص المكروف 1000 ريال يمني أو ما يعادل 7.1 ريال سعودي. رصاص بندقية الجي 3 أبو كورة الأمريكية 500 ريال أو ما يعادل 3.5 ريال سعودي. رصاص بنادق الجي 3 أبو مسبحة 400 ريال يمني أو ما يعادل 2.8 ريال سعودي. رصاص الجي 3 السلماني 350 ريال أو ما يعادل 2.5 ريال سعودي. رصاص مسدس التوكاريف الروسي 400 ريال أو ما يعادل 2.8 ريال سعودي. وبس والله كان هذا الفيديو اليوم. إن شاء الله الجميع استفاد واستمتع بهذا الفيديو وبهذه الحلقة، وإن شاء الله أن حلقات تحديثات أسعار السلع الشهرية تنال على إعجابكم وعلى حسن رضاكم. تحياتي للجميع، كان معكم أخوكم عز الدين الحاشدي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.